وين راح؟ تعال انت ولك، تعال لقيتك زين. شوف هذا الشهر ايش قد؟ مو 30 يوم؟ ايه. انتم تصومون 40 يوم. ليش لا تقول الشهر بطتنا عمرها؟ رح رح. شو المحلبي طالع مسوي حادث؟ اهي. شو ليش 40 يوم؟ 40 يوم تصومون، عندي شوربة عدس ايش قد؟ وين اودي؟ شو شنو شوربة العدس تقضيها براسنا 40 يوم؟ إيه، أذبها. وانا بالعيد هيك. اي بعد صاير هاي ما أصوم. مشكلتك، اذبها بالزباله؟ ذبي. نعمة الله؟ شنو اكلها لا، لا، 40 لا، يوم؟ 40 يوم حتى خالك دزيت عليه، قلت له تجي هنا تتفطر يوميا عندنا. جابت. كان وين اودي جابت العدس؟ التطوه. او 40 يوم حتى ورا العيد ما تعيدون الا 40 يوم يلا. المن خابرتي خالي. تجي هنا لو قايلتي تتفطر. 60 يوم اصوم انا اكل الشوربة بوحدي ولا جايبه. ولك انت ليش تضوج من الرجال؟ مو هذا رمضان يجمع امة محمد. ايش بيك؟ تو اخوك محسوب من امه محمد. مين محسوب مين؟ يلا يلا. اي غصبا عليك 40 يوم تاكل هو شوربة. خالي وزنه 20 وراح يصوم 60 يوم مدري 40 يوم بالعباس حتى تراك ما تلقيه. لا يحب الشوربة، هو هيجي. قال لي اخوي.